السكرو عبارة عن powerful mechanical device that converts rotation into linear force, linear motion. يبقى السكرو is a powerful mechanical device that converts rotation into linear motion. السكرو بيتكون من head وشافت thread لها كور في inclination of the thread. وليه الهيد بيبقى هيكساجونال ريسيس، وليه تب ممكن يبقى سيلف دريلنج سيلف تابنج. فيه تو فورسز بتشتغل على السكرو، تانجنشال اند اكزيال. السكرو ال 4.5 50% من الفورس used to overcome friction at the screw head interface و 40% transformed into axial force و 10% overcome the friction of the thread. 10% overcome the friction of the thread. السكروز الثريدز بتختلف من بعضها. اذا كان كورتيكال سكرو بيبقى الشافت نفس السايز او نفس اللينث بتاع الاوتر diameter of the threaded part. عكس الكانسيلس بيبقى الشافت اللي السموث بارت بيبقى اقل بكتير من الثريدد بارت، والثريدد بارت يبقى فيه ديب. بالنسبه للوكينج هيد سكرو بيبقى الثريدز بتاعته مختلفه، وبيبقى الهيد فيها ثريدز عشان تعمل لوكينج مع البليت. والكونفنشال سكرو بيختلف عن اللوكينج سكرو اهوت. الكونفنشال سكرو بيختلف عن اللوكينج سكرو في اللوكينج ما بين الهيد وما بين البليت في اللوكينج هيد سكرو. وبالنسبه للكونفنشنال سكرو بيبقى ليه بوزيشن معين في الهيد بالنسبه للهولز. السكروز بتبقى كانيوليتد، بتركب على جايد واير علشان اظبط البوزيشن اللي انا عايزه بالواسطه الجايد واير، وبعد كده اركب السكرو في البوزيشن اللي انا عايزه. المسامير، في مسامير نون سيلف تابنج وفي مسامير سيلف تابنج. بايلوت هول بتختلف هنا عن هنا. السكروز لها احجام، سكرو سايزز بتختلف، تبتدي من 1.5 2 2.7 3.5 4 4.5 6.5 and 7. السكروز لها فانكشنز مختلفة. إذا كانت بليت سكرو بتعمل إيه؟ to create force ما بين البليت and the bone. لاج سكروز apply compression between the bone fragments. تضغط الفراجمنتس على بعضها. position screw holds anatomical part في الكوريكت position to each other without compression. بمعنى الثريد هول only no glide hole just position screw. لكن الجلايد سكرو بيعمل كومبريشن على الفراكشر سايد. لوكينج هيد سكرو بيستخدم اكسكلوزيفلي مع اللوكينج كومبريشن بليتس. وفي الثريدز في السكرو allow ميكانيكال كابلنج ما بين البليت وما بين البون. بروفايد انجولار ستابيليتي. هنا الانجولار ستابيليتي بتاع اللوكينج بليت اعلى بكتير من الكونفنشنال بليت. الانترلوكينج سكرو بيعمل ايه؟ كابل الانترلوكينج نيل تو ذا بون عشان تو مينتين اللينث والالاينمنت اند روتيشن. الانكور سكرو a point of fixation used to anchor a wire loop or strong sutures. ممكن نستعمله في التنشن باند برنسبلز. بوش بول سكرو ده بيستخدم عشان نعمل بيه الريدكشن باي ديستراكشن او كومبريشن. ممكن نستعمل التنشن ديفايس او التنشن كومبريشن ديفايس. ممكن ريدكشن سكرو. ريدكشن سكرو بيستعمل through the blade to pull the fracture fragment toward the blade. والسكرو ده ممكن يبقى يتشال بعد كده او يتغير. بولار سكرو علشان ايه؟ يستعمل كفالكرم عشان تو ريدايركت ان انتراميدالري نيل عشان يمنع حدوث فيروس فالجاس اور ريكارفيتم. المسامير ممكن تبقى تركب كلاج سكرو. لاج سكروز ليها برنسبلز. اول حاجه ان هي بيرشيز اونلي ان ذا فار كورتكس، بتمسك بس في الفار كورتكس.
وبتعمل كومبريشن ات ذا فراكشر لاين. لازم تكون بيربنديكولار على الفراكشر، يبقى لها جلايدنج هول ولها ثريدد هول. الجلايدنج هول اللي هي البروكسيمال، والثريدد اللي هي الديستال. بنعملها ازاي؟ اول حاجه بنعمل دريلنج للنير كورتكس بعد ما نعمل ريدكشن. يبقى اول حاجه ريدكشن، ونمسك الريدكشن ببوينت ريدكشن كلامب او بون كلامب، ونعمل دريلنج للبروكسيمال كورتكس بالدريل بيت، وبعد كده نوسعها ونحط سليف في البروكسيمال لحد ما يوصل على الديستال عشان يسنتر السكرو، وبعد كده نعمل دريلنج للديستال بارت او الديستال كورتكس، وبعد كده نركب السكرو. ممكن يبقى سموث بارت او كله ثريدد بارت علشان يعمل هولدنج في الديستال فراجمنتس، ولازم يكون بروترودنج اوتسايد، علشان لازم يكون بروترودنج اوتسايد زي كده، مقارنة بهنا لو كان فيري شورت. لو كان شورت مش ماسك في الفار كورتكس جود، بالتالي مش هيعمل الكومبريشن اللي انا عايزه، وبالتالي لو اي حاجة فيها ميستيك من ده مش هيعمل اللاجنج سكرو برنسبل. ممكن كانسيلاس سكرو يستخدم كلاج سكرو، يعمل هولدنج للفار كورتكس وعشان يعمل كومبريشن على الفراكشر سايت. ممكن نستعمل ووشر is often needed. ممكن نستعمل بليت، يبقى just washer or used with buttress plate. البليت ديزاين بتختلف. في دايناميك كومبريشن بليت، فيه ليميتد كونتاكت دايناميك كومبريشن بليت، في تيوبولار بليتس، في ريكونستراكشن بليتس، في اناتوميكال بليتس، وفي لوكد كومبريشن بليتس. البليتس لها فانكشنز مختلفه. في كومبريشن بليت اللي بتعمل كومبريشن على الفراكشر سايت. بروتكشن بليت بتعمل نيوتراليزيشن للبندنج اند روتيشنال فورسز علشان تو بروتكت الاج سكرو فيكسيشن. باترس بليت ريزيست اكزيال لود. تنشن باند بتبقى ابلاي تو ذا تنشن سايد اوف ذا فراكشر، وبتحول التنسايل فورسز الى كومبريسيف فورسز at the opposite cortex of the implant. في بريدجنج بليت بتعمل relative stability by fixation to the two main fragments achieving correct length, alignment and rotation. The fracture side is left undisturbed. Fracture area is left untouched. Locking compression plate بتختلف عن الكونفنشنال بليت. اولا الكمبريشن بليت تبقى السكروز ان تنشن، لكن في اللوكينج كومبريشن بليت السكروز ان شير. في جاب ما بين البليت والبون في اللوكينج بليت مش موجوده في الكونفنشنال بليت، بل بيبقى فيه فريكشن ما بين البليت والبون، وده ممكن ياثر على البلاد سبلاي. بيبقى فيه كومبريشن ات ذا فراكشر سايت، لكن دي لوكينج كومبريشن بليت مفيش كومبريشن، والسكروز بتبقى ما فيهاش سكرو لوسنج، ولذلك تستعمل اكتر في حالات الاوستيوبروزس. لكن بالنسبه للكومبريشن بليت بيبقى فيه سكرو انترفيس لوسنج. هنا البول اوت اوف ريجولار سكروز ممكن يبقى سهل قوي مقارنه باللوكد بليتس. لوكد كومبريشن بليت الهول بتتميز ان هي تو بارتس، لوكينج بارت اند سموث كومبريشن بارت، وبالتالي ممكن ان انا اركب المسمار سواء في السموث بارت يعمل كومبريشن او في الثريدد بارت يعمل لوكينج. انتي جلايد بليت تنشن باند بليت. البليت بتبقى ابلاي تو ذا تنشن سيرفيس اوف ذا بون، ولازم تبقى سترونج انف تو withstand ذا تنسايل فورسز، ولازم يبقى الاذر كورتكس كان withstand ذا كومبريشن. ليه؟ لان التنشن باند بتحول التنسايل فورسز انتو كومبريشن فورسز، فبيحصل كومبريشن على الاوبوزيت كورتكس، لازم تبقى withstand this compressive force. بريدجنج بليت عامله زي الكوبري، بتمسك فيه البروكسيمال والديستال فراجمنتس
بتسيب الفراكشر اريا undisturbed وبتعمل مينيمال افكشن للسوفت تيشو او البلاد سبلاي للانجرد اريا او الفراكشر اريا. بريدجنج بليت تعتبر زي هنا اكسترا ميدالاري سبلنت بروفايد ريلاتيف ستابيليتي، وهنا بنتوقع لما بيحصل هيلينج بيتكون هنا كالس، عكس الكومبريشن او الكومبريشن فيكسيشن بيعمل دايركت بون هيلينج. وكان زمان مجرد وجود كالس يبقى ده معناه امبندنج فيلير، لكن هنا في البريدجنج بليت يبقى هيلينج وذ كالس فورميشن علشان الريلاتيف ستابيليتي اللي تكونت بسبب البريدجنج بليت. ايه هي البرنسبلز وفيكسيشنز عموما والقواعد الاربعه الاساسيه فيهم؟ في اناتوميكال ريدكشن يبقى اناتوميكال ريدكشن، ستيبل انترنال فيكسيشن كان زمان يقول لك ريجيد انترنال فيكسيشن، وبريزرفيشن اوف بلاد سبلاي كده بنشجع البريدجنج بليت، وايرلي موبيلايزيشن عشان تو افويد الجوينت ستيفنس وتو انكريز ذا ماسل باور. الابسولوت ستابيليتي surface of the fracture don't displace under functional load، وده بيتم by interfragmentary compression. البليت by itself rarely provide absolute stability، يبقى الابسولوت stability can be provided mainly by the interfragmentary compression. يبقى the key tool of absolute stability is the lag screw. Compression must sufficiently neutralize all forces, bending, tensile, shear, and rotational. Relative stability, a fixation device that allows small amounts of motion مقارنة باللود applied. Deformation أو displacement بالعكس to the stiffness of the implant زي الانتراميدالاري رود أو البريدجنج بليت أو الاكسترنال فيكسيشن. دول الثلاث حاجات، انتراميدالاري نيل، بريدجنج بليت أو الاكسترنال فيكسيشن، ده بيعمل ريلاتيف ستابيليتي. بليتس تعتبر لايك انترنال سبلنت بتمسك الفراكشر اندز اوف ذا بون. البون بليت ليها اتنين فانكشنال ميكانيكال فانكشن، بتعمل ايه؟ ترانسميت الفورس من one end of the bone to the other by passing and thus protecting the area of the fracture، وبتمسك الفراكشر ends together while maintaining the proper alignment of the fragments through the healing process. وبالتالي يعتبر فيه ريس او سباق ما بين الهيلينج وما بين البليت فيلير، ايهما يحصل الاول الثاني ما بيحصلش. يعني لو حصل هيلينج مش هيحصل فيلير اوف ذا بليت، ولو ما حصلش هيلينج وما حصلش يونيون اوف ذا فراكشر ممكن يحصل فيلير اوف ذا بليت. البليت بدات بالاي او سنه 58 وسنه 69، وكانت في الاول كانت راوند هولز. سنه 69 بقت الدايناميك كومبريشن بليت اللي هي فيها الدايناميك كومبريشن ميكانيزم. سنه 94 اتقدمت الليميتد كونتاكت دايناميك كومبريشن بليت with under surface cutting، وبعد كده في 2011 اللوكينج كومبريشن بليت او اللوكد بليت. البليتس بتختلف حسب الاسماء، في حسب الشيب، في سيمي تيوبولار بليت، في 1/3 تيوبولار بليت، حسب الويتس اوف ذا بليت، في سمول بليت، في نارو برود، وفي ميني بليتس. حسب الشيب اوف ذا سكرو، في راوند سكرو هولز، راوند دي اللي بدات، او اوفال. ممكن سيرفيس كونتاكت كاركترستيك، بالتالي ال سي دي سي بي ليميتد كونتاكت او بوينت كونتاكت او دايناميك كومبريشن بليت، او حسب الانتندد سايت اوف ابليكيشن زي مثلا الكوندايلر بليت، ودي بتستعمل في البروكسيمال فيمر او الديستال فيمر، او according to the function ممكن تبقى compression بليت او نيوتراليزيشن بليت، تنشن باند بليت، وهكذا. في النارو دي سي بي وفي برود دي سي بي 4.5. البرود دي سي بي هنا بيختلف، هنلاقي في النارو دي سي بيز السكروز كلها على وان لاين، هنا في البرود دي سي بي هتلاقي السكروز على
alternating two lines 3.5 dynamic compression plates، ودي اللي بتستعمل في السمول بليتس زي الفور ارم فراكشرز. ليميتد كونتاكت دايناميك كومبريشن بليت ممكن تبقى 3.5 و 4.5. ريكونستراكشن بليت بيبقى فيه ديب نوتشز بتوين ذا هولز، وديت بتسمح ان انا اعمل ريموديلنج او موديلنج اوف ذا بليت in all three directions. Third, 1/3 tubular plate 2.7 3.5 4.5. سبيشال بليتس ممكن على هيئة حرف تي بليت أو ال بليت زي في الديستال راديوس فراكشرز 3.5. ممكن تبقى تي اند ال بليتس ممكن زي البروكسيمال تيبيا. لاترال بروكسيمال تيبيا الباترس بليت ممكن تبقى كوندايلر باترس بليت في الديستال فيمر، او ممكن تبقى نارو لينثنينج بليت ممكن تستعمل في حالات اللينثنينج. في البرود لينثنينج بليت في حالات البون لينثنينج، ممكن سبون بليت او كلافر ليف بليت، دي اشكال مختلفة من الشرايح. في 3.5 او 4.5 بليتس، ودي بتسمح بالكمبريشن بليتنج. البرود بتستعمل في الفيمر، النارو فور ذا هيومرس اند تيبيا. الدي سي بي 3.5 فور ذا فور ارم، ممكن الفيبولا، ممكن البلفس اند كلافيكل. advantages of DCB: inclined insertion of 25 longitudinal and 7 sideways. بنحط البليت في النيوترال بوزيشن without the danger of distraction of the fragments. ممكن من خلالها we can put lag screw for the compression. ممكن استعمل 2 lag screws in the main fragments for axial compression و compression of several fragments individually in comminuted fractures. وممكن تبقى applied as a buttress plate في الارتيكولار area. What are the problems of DCB? Unstable fixations lead to fatigue and failure. Strict at ممكن لو كان الفيكسيشن unstable هيؤدي الى fatigue and failure، ولازم ان احنا في principles of compression strict to the adherence of this principle. بيعمل compromisation للبلاد سبلاي نتيجه الانتيميت كونتاكت with the underlying cortex. ممكن يحصل ريفراكشن افتر بليت ريموفال، لذلك يفضل ان يبقى في وقت كبير كافي ما بين application of the plate and its removal، وننتظر لحد ما يحصل complete remodeling of the bone. ال LCDCB تعتبر a design change، وديت جايه عشان تovercome المشاكل بتاع الدي سي بي، وبذلك الفوت برنت بتاع البليت بيبقى بيقل، وبالتالي فيه مينيمال كينكينج اند سكرو هول، يبقى مور كونتورابل، يبقى الكونتورنج يبقى اسهل. ريديوس دي بليت فاتيج ات ذا هول، وبتسمح بمور انكلينيشن اوف ذا سكروز ان ذا لونجيتودينال بليت اند ترانسفيرس بلين. يبقى هنا ده الفرق ما بين البندنج اوف ذا دايناميك كومبريشن بليت اند ليميتد كونتاكت بليت. بتبقى even stiffness without risk of buckling at the screw holes. ليه؟ لأن في بالنسبة للدي سي بي بيبقى فيه at the screw holes يبقى فيه weak point relatively. ال LCDCB ليها offer additional advantage، بتعمل improve the blood circulation by minimizing plate bone contact، تبقى even distribution of the stiffness through the plate، و allow small bone bridge beneath the plate. tubular plate زي 3.5 أو 4.5. semi tubular plate 3.5 اللي هي 1/3 tubular plate، وبس ديت limited stability. الاوفال هولز بتسمح باكزيال كومبريشن كان بي اتشيف، لكن هي لو ريجيديتي لانها ضعيفه 1 ملم تك. ممكن تستعمل في اللاترال ماليوس في الديستال النا اوليكرانوم اند ديستال هيومرس. ليميتد ستابيليتي allow for easy shaping، ممكن ايه نعمل لها كونتورنج كويس on the lateral malleus and distal ulna. والاوفال هولز allow for limited
fracture compression with eccentric screw placement. reconstruction plate ممكن نستعمل البندنج بلاير عشان نتنيها في كافه الاتجاهات، بتستعمل مع البلفس والاستابلم ديستال هيومرس اند كلافيكل اند اوليكرانون، وبتبقى هي اساسا thicker than 1/3 tubular plate but not quite as thick as dynamic compression plate، بالتالي اضعف منها شويه. designed with deep notches between the holes، فيها deep notches، فيها جروفز كده. this can be contoured in 3 planes to fit complex surfaces زي around the pelvis and acetabulum. reconstruction plate are ممكن تبقى straight او slightly thicker and stiffer pre-curved length. as with tubular plates they have oval screw holes تسمح ب potential limited compression. locked compression plate في locking threads between the screw head and the threads in the plate. locked compression plate دي اخر حاجه، احدث حاجه، تعتبر internal fixator واخده نظريه الاكسترنال فيكسيتور but applied internally. combination of locking screws with conventional screw locking compression plate، وتبقى extra velocity allocation of the bone. الانترنال يعتبر كانها internal external fixator، تعتبر internal external fixator عشان مفيش سيفير كونتاكت ما بين البليت وما بين البون، وفيه شويه في جاب ما بين البليت والبون، فبالتالي بلاد سبلاي اوف ذا بون بيبقى مينيمالي كومبرومايزد. LCDCB locking compression plate combine advantage of DCB principle and locking head principle with flexibility وتشويس. اقدر ان انا اختار وانا شغال ان انا وده سنجل امبلانت، نفس شريحه واحده، لكن ممكن استعملها ككمبريشن بليت واستعملها كاز لوكد بليت. screw holes have been specially designed to accept either cortical screw and locking screws. ممكن تبقى يوني كورتيكال سكروز اللي هي اللوجد سكرو بليتس، ممكن تبقى يوني كورتيكال او باي كورتيكال. يبقى locking screws by achieving angular stability within the plate holes are able to produce a similar hope with just 2 unicortical screws. angular stability تبقى احسن، الاستابيليتي اندر لود تبقى اكتر نتيجه اللوكينج ما بين السكرو والبليت. البلاد سبلاي تو ذا بون بيبقى احسن عشان مفيش كومبرومايزيشن للبريوستا بلاد سبلاي. اللوكد كومبريشن بليت تستعمل كانترنال فيكسيتور عشان تبريدج مالتي فراجمنتري دايافيزيال فراكشر زونز. ايه البرنسبلز اوف انترنال فيكسيشن يوزنج لوكد كومبريشن بليت؟ reduce the anatomical as possible. يبقى الاول بنعمل reduction as anatomical as possible، وبعدين كورتيكال سكرو يستعمل فيرست ان فراكشر فراجمنت، وبعدين بعد كده نحط لوكينج سكرو use of the cortical screw in the same fragment without loosening and retightening of the locking screw is not recommended. لو locking screw is used first avoid the spinning of the plate. Unicortical screws causes no loss of stability. في حالات الاوستوبروتيك بون يبقى باي كورتيكال سكروز بيستعمل. في comminuted fracture screw hole close to the fracture should be used to reduce strain. In the fracture with a small or no gap ما بين the immediate screw hole should be left unfilled to reduce the strain. indication في حالات الاوستوبروتيك او البيريبروستيتيك مالتي فراجمنتري delayed change from external fixation to internal fixation. advantage of the locked plate angular stability axial stability plate contouring ما يبقاش required less damage to the blood supply of the bone decrease the infection because of submuscular technique less soft tissue damage. السايز of the DCB بيختلف من شريحة لأخرى. فيه less invasive stabilization system LISS. الليس انفيزيف ستابيلايزيشن سيستم LISS بنستعمل تارجت ديفايس عشان تو بريدج كومينيوتد فراكشرز، والتارجت ديفايس ده ممكن نركب منه السكروز without disturbance of the blood supply to the fracture. يستعمل في الديستال فيمر اند بروكسيمال تيبيا. ليس انفيزيف ستابيلايزيشن سيستم ده التارجت ديفايس اهوت، ودي السكروز، وازاي تبقى بالتارجت البون بهذا الشكل عشان نقدر نعمل ريدكشن للفراكشر وفيكسيشن بيولوجيكال فيكسيشن من غير without disturbance of the blood supply to the comminuted fracture area. ده هنا ده comminuted fracture area اهوت وريديوسد باي traction
by ligamento-taxis and the application of the screws distally and then proximally under C-arm control. Less invasive, small incision to the head of the blade to be applied. Contour the blade for the proximal ulna. Function blade ممكن يبقى neutralization blade, compression blade, buttress blade, tension band blade. neutralization blade زي اللاترال ماليوس بعد ما نعمل reduction و interfragmentary fixation ممكن نعمل application of the blade as a neutralization blade. نستعمل لاج سكرو في حالة الفراكشرز. لاج screws to make compression of the fracture and application of the blade as a neutralization blade عشان تعمل protection للسكرو from bending and rotational loads. neutralization blade many lag screws and this neutralization blade is applied. compression blade also. compression blade تعمل locking force across the fracture area. blade attached to a bone fragment then pulled across the fracture site producing tension on the blade. ممكن compression blade اهو as a self compression blade due to the special geometry of the screw hole which allow for axial compression according to the hole. The hole is inclined and horizontal and when the screw is applied it slides through the screw hole until it makes compression at the fracture side. Interfragmentary compression by blade or tension device أو removable device, removable compression device أو tension device can be applied to make compression at the fracture side. وممكن نضع البليت اهوت ونثبت في ناحيه وبعدين بعد كده بنركب التنشن ديفايس في الناحيه الثانيه وبتثبتها بمسمار والتنشن ديفايس دي بتركب في نهايه الشريحه بهذا الشكل ونبتدي نعمل تايتنج على التنشن ديفايس بتبتدي ان هي تقرب الفراكشر سايت من بعض. اسمها اكسترنال كومبريشن ديفايس او الاكسترنال تنشن ديفايس. ممكن نركب المسمار هنا ودي بتركب ثرو ذا بليت ونقدر نعمل كومبريشن على الفراكشر بهذا الشكل. يبقى ايه الوسائل اللي نعمل بيها اتشيفمنت للكومبريشن؟ ممكن استعمل تنشن ديفايس او ممكن اوفر بيندنج. البليت بتبقى اوفر بيندد يعني ازاي؟ انها تبقى مرفوعه شويه من نص الفراكشر سايد علشان وبعد كده بعمل ابلكيشن بالاكسترنال سكروز فيرست which will apply compression at the fracture side. او ممكن بالدايناميك كومبريشن بليد عن طريق الهولز وعن طريق inclination of the holes او باي contouring of the blade او additional lag screw to the blade. كل دي وسائل. ممكن بعد كده بعد ما عملت كده اعمل باترس بليد عشان to strengthen او to buttress strengthen weak area of the cortex وبالتالي بتمنع البول from collapsing during the healing process. A buttress blade should be applied to force the bone which is perpendicular normally surface of the blade. Buttress blade to the distal tibia. Bridging blade for comminuted fracture, comminuted physical fracture with minimal disruption of the blood supply. reduction بيبقى performed indirectly والcompression is only sometimes possible لكن معظم الأحوال بيبقى impossible نتيجة الcomminution أو comminuted fracture which cannot be compressed. tension band principles. tension band زي في حالات الفراكشر باتيلا ممكن نستعمل سكرو أو tension band through the باتيلا وتحول التنسايل فورسز إلى compression فورسز. ممكن التنشن باند برنسبل applied to the olecranon to make fixation of the olecranon fracture. tension band principle ازاي التنسايل فورسز بتبقى converted إلى compression forces by applying a device eccentrically or to the convex side of the curved tube or bone. indication في fracture patella, olecranon, medial malleus, greater trochanter of the femur. ممكن يبقى static أو dynamic tension band. dynamic and static tension band. static tension band زي في الميديال ماليوس. dynamic tension band زي في الاوليكرينون وزي في حالات الباتيلا. يبقى في dynamic tension band the tensile forces are converted to compression on the convex side of the eccentrically loaded bone.
زي الباتيلا اوليكريم جريتا تورستي. هنا التنشن باند برنسبل تو ذا ميديال مالس اكزامبل اوف ستاتيك تنشن باند. ليه؟ لان ما فيش هنا ماسلز اكتنج على الميديال مالس تعمل لها تنشن عشان تحول التنسايل فورسز الى كومبريشن فورسز. هاو ماني سكروز؟ لو انا في الفور ارم مثلا بركب ممكن 6 هولز، في الهيومرس ممكن 8 هولز، التibia 7، الفيمر 8، الكلافيكل 6. ممكن بس بيبقى الفيكسيشن للوان سايد بيبقى حوالي على الاقل حاجه 3 مسامير عشان ما يحصلش فيلير اوف ذا فيكسيشن. بالنسبه ل فيه تايمنج اوف بليت ريموفال بننتظر لحد ما يحصل هيلينج ويحصل ريموديلنج للبون، بنتكلم في حوالي سنه، سنه ونص، سنتين هذا الشكل. هنا السكرو اساسا يعتبر السكرو فانكشن بارت هيد وشافت او شانك او كور، وفيه ثريد اند تيب. الهيد ممكن يبقى سلوتد، ممكن يبقى فيليبس، ممكن يبقى الين، ممكن يكون هيكساجونال تورك. السكرو شافت ممكن يبقى سموث لينك، almost not present in standard cortex screw, present in cortical shaft screw or cancellous screw. run out transition ما بين الشافت والثريد. site of most stress riser. screw break incorrectly centered hole not perpendicular to the plate. screw thread يبقى inclined plane encircling the root. single thread. We have 2 or more sets of threads. V-shaped thread profile. More stress at the sharp corner. Buttress at thread profile. Less stress as the round corner. الكور عبارة عن ايه؟ solid section from which the threads project outward. The size of the core. الكور solid section from which the threads project outward. The size of the core بيحدد the strength of the screw and its fatigue resistance. The size of the drilling bit used is equal to the core diameter. The screw core diameter بيبقى narrowest diameter across the base of the thread allows also the weakest part. يبقى التاب عشان تو كات ثريد في البون، ويبقى فيه فلوتس عشان تو كلير ذا بون ديبرز، وبعمله لفتين لقدام ولفه لورا علشان تو كلير الدبرز، ويستعمل مع سليف ويبتدي يتعمل مانيوالي. باور تابنج نوت ريكومندد. فور كانسيلس بون شورت اند وايد ثريد slightly smaller than screw. For cortical screws as fixation screw both cortices, as lag screw only the far cortex. For cancellous screw only near cortex. Sometimes in young patient tapping entire screw length needed. Lag screw technique to achieve interfragmentary compression. Fixation stability في absolute stability يبقى no colors، لما يكون relative stability يبقى فيه colors موجود. Benefits of internal fixation: early function recovery, more predictable fracture alignment, potentially faster time to healing. وازاي بستعمل الكومبريشن ديفايس او التنشن ديفايس عشان اعمل كومبريشن على الفراكشر اريا.